طب انت يا رب ليه ما كنتش بالمرة خليت التلاميذ يحضروا اللقاء كله عشان برضو يتعلموا؟ كان ممكن يقعدوا ال 12 ويقعد ايه يحاورها وانترفيو كده ويتعلموا برضو، يعني فرصة. لانه ببساطة احترام الانسان يخلي لازم فيه نوع من السرية. ما ينفعش واحدة هيساعدها تكشف اللي في قلبها يكون حد تاني قاعد. ما ينفعش ابدا انه يعني حد يعترف على الملأ كده يعني. فهنا ربنا بيعلمنا مبدأ مهم قوي، احنا ساعات ما نحترمش الناس اللو بيبل، يعني اللي هم نتصور ان ملهمش كرامة يعني، لكن دي جريمة. نفس المعنى، السامرية دي عيانة والمسيح طبيب، ما ينفعش يكشف عليها قدام الناس، لازم يستفرد بيها. هنا الاحترام، حتى لو هي في نظر الناس دي حتة إنسانة رخيصة، لا هي مش رخيصة، هي بني أدمية وجواها مشاعر كتير قوي وصراعات ضخمة. كمان لأن الست دي هتلبخ في الكلام وهو هيحتملها، فيمكن التلاميذ لو كانوا قاعدين وسمعوها تردح هيقوموا لها، لأن هي في نص الكلام كانت هترد عليه رد مش كويس. قالت له تكونش يا أخويا أحسن من أبونا يعقوب، يعني كلامها يطلع منها مش تمام. إنما ربنا يسوع هيعرف يطول باله، لو بطرس قاعد من اليوم مش هيعدي، فهو حب ينفرد بيهم. كمان الصراحة تحتاج إلى خصوصية. الإنسان لما يبقى عينه في عين اللي قصاده ومحدش تاني مشتته، ده ممكن يساعده يطلع سره. أنا كله بأكد يا جماعة قد إيه ربنا يسوع مركز في نفس واحدة، محترمها قوي، عامل لها احتياطات ضخمة ومستعد لها، جاي لها سفر كذا ساعة، وزع عشان خاطرها التلاميذ، ده ولا اللي هيقابل رئيس جمهورية، إنما هي سامرية. وبعدين لأنه مرتب إنه يساعدها تعترف، ودي مرحلة حساسة جدا، هنشوف هيوصل معاها إزاي إنها هيساعدها تعترف. دي لا يمكن حد يكون حاضر، دي لحظة خطيرة، لأن هي دي الغفران. وبعدين طبعا فكرة الحرية ما يقدرش حد يتمتع بيها غير وهو في علاقة شخصية مع المسيح، لازم تحبه هو بعيدا عن أي حد تاني.